كأم النهار ديالي كيبدا من الكوزينة، حيتاش اول حاجة كيصبحوا عليك الوليدات فيا الجوع قادين لينا الفطور، والفطور ديالهم قديت لهم هاد التوست، درت عليه شوية ديال الحليب والبيض، وانا قديت لي واحد الاومليت. بما انني كنحاول نخسر الوزن ديال ما بعد الولادة قديت لي اومليت كليتها غير بال fourchette. ومشيت نيشان عاوتاني للكوزينه، قديت الصدير ديال الدجاج، درت فيه دانون مسوس، الثومه، العطريه، ودرت غير شوية ديال الزبدة حيوانية هي باش كنطيب حاليا، ولا شوية ديال الزيت البلدية. وال bébé ديالي كان خاصها وجبة ديالها، فقط ديت ليها الشوفان ودرت معاه هاد الدانون ديال ال blueberry. وبالنسبة للساندويتش ديالي قطعت الخيار والخس ومطيشه دواور، وخليو la sauce دانون مسوس هو المساند الرسمي ديالكم باش كتنقصوا عليكم بزاف ديال les calories، وكتزيدوا عليها اللي بغيتو، موطارد، بزيره. والساندويتش ديالي ها هو وجد، درت معاه salade وضروري من الروينه. وفي العشية خرجت نشرب قهوة ونحاول نترولاكسا شوية، ومن بعد ديت البنيتات يلعبوا شوية في الجرده وسال النهار ديالي.